بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. الوصفة ديال اليوم تكون عبارة على هذا السردين او الحوت اللي كنقدموا في هاد القطيبات. اذا غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير. اذا ففي المقادير عندنا هنايا الربيع اللي نقيناه وقرضناه جيدا، وغادي نحتاجو الكيلو ديال السردين اللي نقيناه وغسلناه جيدا وخليناه يستقطر لينا من الماء. عندنا بصله هنايا اللي حكيناها في الحكاكه الرقيقة، وفي التوابل عندنا الحامض اخضر، وعندنا ملعقة من القزبر اليابس، وعندنا ملعقة من التحميره والخرقوم، قليل من الابزار وقليل من الكمون، عندنا حامض مرقد، وعندنا قليل من سكينجبير، وعندنا الهريسه حسب الذوق. اذا في واحد ال bol غادي نديرو الربيع ديالنا والحامض اللي قرضناه.